علي قروي، فرحانين برشا اللي معانا designer تونسي وصل للعالمية، لبس أكبر النجوم، نحكيو على بيانسي مؤخرا وبرشا أسامي أخرين. علي، عسلامة. عسلامة عايشة. شنو أحوالك؟ الحمد لله، انتم لاباس؟ علي، احنا فخورين برشا بيك، on est vraiment trop fiers، التوانسة الكل. Depuis toujours. عايشك عايشك. Alors علي، قبل ما نبداو نحكيو على شكون لبست وكيفاه، احكي لي كيفاش بديت التجربة نتاعك في عالم ال fashion. والله j'ai créé ma marque en 2012 وبديت في Fashion Week تونس، ومن بعد j'ai commencé à faire des événements à l'étranger، وجيت en Europe، ومن بعد aux États-Unis، و c'est venu comme ça، معناتها بشوي بشوي. علي، لو كان نحكيو على style نتاعك، باش يتميز علي قروي؟ علي قروي يتميز، bon، je déteste parler de moi à la troisième personne، mais نقول نتميز معناتها بال coupe نتاعي، بالجرأة نتاعي، وعبد زاد كي راه فستان معناتها من عندي، روبة من عندي، يفهمها اللي هي علي قروي معناتها. Ça Tout c'est est dans vrai. la coupe. Voilà, je mets en valeur، عندي أهم حاجة هي c'est de mettre en valeur les formes et les courbes نتاع النساء، و ça reste tout le temps élégant, chic et un peu côté spicy, sexy. Ça c'est vrai. En fait ساعات بالحق ترى الروبه من غير ما تشوف الاسم تعرف شكون. Donc وعلي بالحق عنده style très particulier. Valeur ajoutée. Il a هكا son propre style. فما شكون يحب يسال حاجة لعلي؟ اي، انا. Beyoncé, comment elle est؟ Énorme, c'est. Énorme, hein. Ah, on ne peut qu'être impressionné par la personne, معناتها la légende tout autour, معناتها c'est impressionnant de la rencontrer. On est une personne simple, يعني عبدة باهية و elle est très simple quoi. Oui, c'est sûr, oui, معناتها surtout كي فما خدمة بين العباد وتحب الخدمة، on ne peut être que sympa معناتها. احكي لنا ساعة قبل كل شيء، قبل les coulisses، كيفاش علي من مصمم موهوب local، يعني في تونس، وصل للعالمية ولا يلبس في أكبر النجوم في العالم؟ على خاطر انا من الاول بكل خدمت على اسمي، جريت برشا، خدمت برشا، تعبت برشا، ديما خممت في البعيد. عمري ما كنت نخمم باش نخدم ونلم الفلوس كيما برشا عباد قاعدة تخدم. انا vraiment خدمت على اسمي وصرفت على اسمي، والفرنك اللي نربحه كنت نحطه في خدمتي، نعمل des robes. تعرف اللي les célébrités كي نلبسوهم عمرنا ما نربحوا فلوس، معناتها on prête des robes، et faire ces robes-là، معناتها ça nous coûte de l'argent، c'est beaucoup d'argent التالي، mais عندي انا ça valait le coup، على خاطر j'avais vraiment un but à atteindre. وزاد لازم عبد يعرف شكون يلبس، خاطر علي، شكون تحب تلبس في ال futur؟ فما اسم هكا تحب؟ انا نعرف ان انت باش تلبس احلام. ان شاء الله، ان شاء الله. اما حلمي بالحق هو مادونا معناتها. مادونا. C'est une légende vivante معناتها. وان شاء الله باش تلبس مادونا. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. فما برشا ناس يقارنوا علي قروي بعز الدين عليا، كيفاش ترى معناها التشبيه هذايا؟ Donc علي قروي c'est le nouveau عز الدين عليا. والله انا نقول ما فماش مقارنه، بالكش يقارنوا على خاطر احنا زوز توانسة وزوز معناتها انا مازلت معناتها j'ai une grande trajectoire قدامي باش نجم نقول وصلت، mais هو معناتها c'est عز الدين عليا يقعد ديما لينا احنا c'est l'image du grand créateur اللي نجح في العالم الكل، وصل à une échelle mais internationale، mondiale، ولبس les plus grandes célébrités. وذاك علاش je pense فما المقارنه. معناتها je suis deuxième tunisien connu dans le monde، à travers dans le monde de la mode. علي، خلينا نذكروا شكون لبست les célébrités: هيفا وهبي في العالم العربي، لبست نانسي عجرم، لبست هند صبري، لبست لطيفة، لبست نينا زيد علي، bien sûr لبست. هند صبري، نانسي عجرم était la première، لبستها من اول collection في 2012. D'accord. و ça a commencé à me faire connaître، معناتها العباد بداو يقولوا، surtout في العالم العربي، بداو يقولوا شكون علي قروي، كيف من اول défilé، والحمد لله معناتها. اسمع، والروبه نتاع هيفا، je me rappelle حتى لتوا la robe de هيفا، واو، بالحق معناها c'était vraiment un truc. هما الروب الكل نتاعك واو، mais ما نعرفش هكا قعدت في مخي على الاخر الروبه نتاع هيفا. المشة اللي عبدتها يعني. C'est un truc de هي هيفا. علي، تتذكر، j'ai prédit ta réussite. علي، Tu te rappelles, j'étais à Paris و story نتاعي شفتها انت، j'ai prédit ta réussite. وقت قلت لهم عندنا، en fait j'étais قدام enseigne فيها الي صعب، قلت لهم عندنا designer تونسي. Il sera معناها il ira trop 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 loin. وحدي نحكي هكاك، مازال وقت عليه في تونس. باش يولي احسن من ايلي صعب، tu te rappelles؟ Oui, je m'en souviens, je m'en souviens. ان شاء الله تو يجي نهار ونوصلوا، نخدموا على رواحنا نوصلوا. برافو. علي، خلينا نحكيو شوية على les stars internationaux كيما جورجينا. Donc يظهر لي جورجينا هي كانت بداية العالمية بالنسبة لك انت، صحيح ولا؟ documentaire نتاع نتفليكس. لا، انا بديت قبل جورجينا، ما جورجينا حلت لي برشا بيبان، surtout في نتفليكس. معناتها انا بديت لابس في des stars internationales من 2017 في ال festival de Cannes، كيما l'actrice فان بينغ بينغ. معناتها j'ai habillé beaucoup de célébrités، les top modèles تاع فيكتوريا سيكريت وكل. وجورجينا قابلتها en 2019 و elle a eu le coup de cœur معناتها pour mon travail، لبست روبتي في festival de Cannes، ومن وقتها معناتها تعاملنا برشا مرات مع بعضنا حتى لين ولينا صحاب بالكدا، واستدعتني d'ailleurs في ال première saison تاع نتفليكس، عملت لي surprise، قالت لي لازمك تجيني لاسبانيا. مشيت لها لمدريد وعملت لي surprise، قالت لي نهارتها اللي انا باش نصور في نتفليكس و voilà. و d'ailleurs تصورنا deuxième saison زاد سني في ال festival de Cannes وصورناها في فيغاس. Et voilà، ان شاء الله تراوها bientôt au mois de mars. علي، شنو les conseils اللي تنجم تعطيهم للمراة العادية كيفاش تختار روبتها؟ لازم تختار الروبه نتاعها par rapport à sa morphologie اول حاجه. معناتها مش كل روبه شبابه معناتها باش تجيك عليه شباب تجيك عليك انت حلوه. معناتها tout dépend انت وبدنك، انت والفورمه. تختار اللون شنو اللي باش يجي على اللي باش يوالمك، معناتها اللون باش يجيك عليك حلو. وديما خمم معناتها OK، faut être sexy mais faut pas être vulgaire، معناتها faut être chic et glamour en même temps. معناتها تنجم، وزيدا ça c'est une question de personnalité، تنجم زيدا وحده تخرج half naked كما يقولوا تخرج اذخم من وحده مستورة من فوق اللوطه. انت وال personnalité نتاع العبد. معناتها faut لازمكش تكثر من برشا من المكياج، ما تكثر برشا من الشعر، ما لازمكش زاده تكون over في ال style نتاعك، في التصرف. C'est un mélange de tout. علي، انت علي وقت اللي تجي تعمل ال design، يعني تغزر الشخصية نتاعها، الثقافة نتاعها، هي les préférences نتاعها، الالوان اللي هي تحبهم، والا تعمل حاجة على يعني هي كان عربية par exemple والا je dis n'importe quoi européenne ولا américaine، مش كيف كيف، صحيح ولا انت عندك ton style و il s'adapte à tout le monde؟ والله انا j'ai mon style، وكي نصور حاجة العبد، déjà العبد هذاك لازمني نحبه، لازمني نحب ال personnalité نتاعو. راهو quand on parle de célébrité، معناتها كان ما حبيتش العبد هذاك وال personnalité نتاعو ما حملتهاش، je ne pourrai jamais l'habiller ou je ne pourrai jamais lui créer quelque chose. معناها علي لازمك تحبه قبل ما تلبسه. C'est un feeling. C'est un feeling، معناها tu dois هكا apprécier la personne باش تنجم تلبسها. باهي، وكان يجيك هكا Je le fais par amour, je le fais par amour et par passion. معناتها s'il n'y a pas de feeling، ما نجمش. Donc ça c'est fort, hein. Il le fait pas pour l'argent. Absolument. Il le fait par amour، يحس بال feeling، يحس الانسان، donc يلبسه selon احساسه لك الانسان. L'inspiration. هذاك اللي نجح. هذاك اللي نجح، c'est là. يعني فما فرق ما بين عبد يلبس selon ال feeling نتاعو واحساسه وعبد يلبس pour l'argent. Parce que il lui crée vraiment la vraie pièce. يعني c'est pas une question de moyens ولا d'argent، juste باش يلبس العبده تلبسها وتخلصها. هو il crée la pièce en sa propre valeur، يعني une pièce unique et qui s'adapte à la personne اللي تعدى بيناتهم le feeling. Voilà، اللي حس به. روحاني travaille، c'est un artiste hein, tout simplement. Voilà. C'est clair. Merci, merci, merci beaucoup. ماما داليا، تحب تقول حاجه؟ والله نحب نقول له félicitations pour un jeune comme ça، sincèrement on est fiers de vous، وان شاء الله يا ربي كي اذا كانك تخدم بمحبة بقدره الله باش توصل وتفكر كلامي اكثر واكثر واكثر، وانا متحققه بحول الله يخدم، تبارك الله عليك، ما شاء الله. علي، bravo، tu es une inspiration les jeunes الكل. Donc بالحق اللي يحب يعمل حاجة واللي يعملها par amour باش يوصل. علي، merci beaucoup. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Merci à vous, merci. علي، وقت نشوفوك bientôt؟ نجم نشوفوك في défilé في تونس مثلا؟ تونس الحقيقة وقتاش ال prochain défilé؟ Déjà نقول لك تونس ليه ساعة مش يقولوا يكره تونس ولا ما يحبش تونس ولا لا، على خاطر déjà niveau تونس côté médiatique، niveau mode، c'est pas intéressant du tout. هذه حاجة. Et aussi, rien que pour l'organisation, c'est un énorme casse-tête. Par contre في بلدان اخرين على راسو. ان شاء الله باش نقصوا les papiers وتولي تجينا بسهولة والموضه تطلع هكا والمحبة وبرشا حوايج مزيانين. حتى احنا على بيونسي، راهو بيونسي نتاعنا باش تتكلم. ريما، مش ننكروا فيها خاطر ça a toujours été le tremplin اللي نتعداو به المرحلة اخرى الكلنا، soit في stylisme، soit في كل شيء. يعني كلنا بدايتنا في تونس، الكلنا بدينا في تونس، donc عندها فضل علينا، qu'on le veuille ou pas. Donc c'est vrai que ما نجموش نقدموا برشا برشا ولا نوصلوا وين نحبوا احنا، mais كنا نبداو من هوني. ريم. عزيزتي. انا مع ماما دليله، ما انا كل مرة نكتشف فيها حاجه، تهتم بالموضه، بالحب، كل شيء كل شيء. في عمري انا تعديت على des étapes. Donc بالنسبة لعلي القروي اموره باهيه. هانيه، وتفكر كلامي، هاني قلت لك خمسة وخميس. اعطيه الجملة السحريه نتاعك. الجملة السحريه: I love you. We love you too. ربي يفضلك، merci. Merci et à très bientôt. Merci.